إذن في موضوع سوسيولوجي الأديان دكتور عتيق، إذن نقسم الدرس ديالو إلى ثلاثة. إذن دوركايم الموقف ديالو من الدين، ماكس فيبر والموقف ديالو من الدين، والمدرسة الماركسية عن طريق كارل ماركس والموقف ديالو من الدين. إذن غادي نهضروا شوية على دوركايم. إذن دوركايم اشتغل على العبادات الجماعية. إذن هنا بصفة عامة، إذن لا نتكلم فقط عن الدين التوحيدي أو الدين كديانة إلهية كالمسيحية والإسلام واليهود، ولكن نتكلم عن كل الطقوس والعبادات التي تنشأ في مجتمع ما. إذن بحال الهندوسية، بحال الطاوية، بحال مجموعة. إذن جميع الطقوس التي تتمارس بصفة جماعية إذن تطرق عليها. إذن ولكن هذه اعتبرها هي مجرد معتقدات وأحاسيس، إذن مجرد تعبيرات خارجية، إذن ليست إلهية أو مصدر إلهي، وإنما تعبيرات إنسانية. إذن هذا حق رجع الموقف ديالهم، لأنهم سوسيولوجيين وضعيين. إذن تنتمي لعصر الأنوار. إذن عصر الأنوار ينفي كل علاقة مع الغيب ومع الميتافيزيق ومع الفلسفات القديمة. إذن كل من إله أو قوة خارقة. إذن تعتبر بأن الدين هي أحاسيس ساهم المجتمع في بنائها. إذن ليس هي أي علاقة مع الإله. إذن هنا خصنا نفهموا الدين من مفهوم سوسيولوجي، إذن بعيد كل ما هو ميتافيزيقي، كل ما هو إلهي، كل ما هو خارق، كل ما هو رباني لا يدخل في هذه المسألة هذه. ولكن حضور الدين هنا تعتبر بأنه أحاسيس ساهم المجتمع في بنائها. إذن الدين واقعة وفعل اجتماعي، إذن ليس إلهي أو ميتافيزيقي. إذن تعامل ديال الناس مع بعضياتهم واحتكاك الناس مع بعضهم، والعلاقة اللي تتجمع الناس هي اللي خلقت لنا الدين. إذن لا يمكن فهم الدين من هذا تيقول بأنه لا يمكن فهم الدين إلا عبر الدراسة الاجتماعية. إذن مادام هو ناتج للعقل الجمعي والعلاقات الاجتماعية، إذن لا يمكن فهم الدين إلا عبر الدراسة الاجتماعية. إذن الحياة الجماعية هي مصدر ومنشأ وسبب وجود الدين. إذن ليس الدين ليس غريب على الإنسان، وليس إلهي أو مقدس أو سماوي، وإنما الحياة الجماعية هي مصدره وهي المنشأ دياله وهي سبب وجوده. إذن إنتاج إنساني مجتمعي، وليس إنتاج إلهي ولا ميتافيزيقي. إذن إنتاج إنساني مجتمعي. إذن الفلسفة الأنوارية الوضعانية تعتبر بأن الإنسان هو الأصل وهو من أحدث المؤسسات، ومن بين هذه المؤسسات نجد الدين. إذن الدين مؤسسة من المؤسسات اللي تتسير أو تتساهم في التسيير ديال المجتمع، وهي محدثة من طرف الإنسان. إذن تؤدي وظيفتها كما يؤدي مجموعة ديال المؤسسات الأخرى، المؤسسات الاقتصادية، مؤسسات الأسرة، مؤسسات التعليم، مجموعة ديال المسائل. إذن هنا تأثر دوركايم، إذن وهو حدث كما قلنا هنا في الدراسة ديالو للدين، خصوصا في الدين تأثر دوركايم بالتطورية، خاصة أصل الأديان. إذن هنا المنهج تطوري. إذن بالرجوع إلى نظرية الدين البدائي التوطم، إذن لدراسة الدين إذن ومعرفة أصل الدين وسبب الدين وسبب نشوءه، إذن رجع للطريقة التطورية. والطريقة التطورية تنعرفوها بأنها تعتمد على المنهج التاريخي. إذن تنرجعوا لأصل الأشياء، إذن الأصل كيف نشأ الدين. إذن هذا هو السؤال اللي طرح دوركايم. إذن حاول يبحث كيف نشأ الدين. إذن هنا ورجع لما يسمى بالتوطم والسحر، وهنا متقابلات. إذن التوطم والسحر، المقدس والمدنس. إذن هنا رجع للأصول الدينية. إذن اعتبر التوطم هو أصل الدين، والسحر هو أصل الدين، لكن تطور مع مر الزمان ومع الحقب التاريخية ومع الأزمنة، إذن إلى أن أصبح الدين اللي تنعرفه الآن، سواء دين أخلاقي بحال اللي عند البوذيين ولا عند مجموعة ديال الديانات ديال الآسيوية، ولا دين إلهي بحال اللي عند الإسلام واللي عند اليهود واللي عند المسيحيين. إذن هو هنا درس مجتمعات متجانسة يشكل فيها الدين الجوهر. إذن مشى للمجتمعات الأسترالية ودرس مجتمعات متجانسة يشكل فيها الدين الجوهر. إذن درس السحر والتوطم، إذن المقدس والمدنس. إذن هنا التوطم هو الشكل الأولي للدين. إذن نعتبر بأن التوطم هو الشكل الأولي للدين. وهذا التوطم أشنا هو؟ إذن هو رمز، يقدر يكون نبات، يقدر يكون حيوان. إذن يقدر يكون مثلا شجرة ديال النخل، شجرة ديال الزيتون، ويقدر يكون على شكل حيوان، نسر،
او بقره او حتى عمود مثلا خشبي ولا قوس ولا شحال بحال هذا الشكل. اذا اعتبره هو الشكل الاولي للدين. اذا هنا بدايه التفكير في الدين. إذن يستحضر هذا، تستحضروه هاد الشعوب، تستحضروا في جميع الطقوس ديالهم. والغرض منه أنه يعمل على خلق الاتحاد ويثير الأحاسيس بين الناس. إذن الوظيفة ديالو، إذن هنا تنتقلوا للجانب الوظيفي. إذن هو درس دوركهايم درس الجانب الوظيفي، ولقى بأن هذاك الطوطم أو ذاك الرمز الغرض منه أنه يعمل على خلق الاتحاد، كما أنه يثير الأحاسيس بين الناس، وسماه هو التوحد الأخلاقي. دوركهايم سمى هذه العملية عملية التوحد الأخلاقي، إذن يعمل على خلق الاتحاد ويثير الأحاسيس بين الناس. إذن يجسد قيمة رمزية للجماعة، إذن يمثل قيمة رمزية للشعب، إذن محترم، إذن بحال مثلا الرايات نحن في المغرب، ولا القرآن نحن كمسلمين. إذن هنا يجسد قيمة رمزية للجماعة، يحظى بالإجلال والاحترام، وقيمة الطوطم تحضر في وظيفته. عند دوركهايم هنا قيمة الطوطم تحضر في وظيفته. إذن هنا باش فسرها، إذن التجأ إلى التبادل. قال بأن هناك مجموعة ديال الآليات لدراسة هذه الظاهرة الدينية. إذن هنا قال بأن هذا مادام حددوا في الطوطم، قال راه كاينه مجموعة ديال الآليات لدراسة الظاهرة الدينية، والتجأ إلى أن التبادل، إذن التبادل ديال الطوطم بين قبيلة إلى قبيلة أخرى، إذن هو اللي تيعطينا كأصل ديال الدين، وهو اللي تيعطينا التوسع ديال القبيلة، وتعطينا الاتحاد ديال القبيلة والانتماء، إذن ما يسمى بالانتماء من قبيلة إلى أخرى. إذن هنا الوظيفة الأساسية للدين هي تثبيت وتدعيم الضوابط التي يقوم على رأسها تكامل واندماج المجتمع. إذن هنا خلاصة اللي وصل لها بأن الوظيفة الأساسية للدين، سواء كان طوطم، سواء كان دين أخلاقي، سواء كان دين إلهي، الوظيفة الأساسية للدين هي تثبيت وتدعيم الضوابط التي يقوم على رأسها تكامل واندماج المجتمع. اذا تتشكلنا ديك الوحده الاساسيه اللي تتجمع بيناتنا وتتوحدنا وتتقوينا على اتجاه واحد. اذا دوركهايم راى ان الطوطم حدث تاريخي عديم الاهميه. اذا كيف نشا وكيف ظهر اعتباطي لا يستحق عناء البحث عن اصله. اذا هنا فين غادي يختلف دوركهايم مع رادكليف. اذا هنا تيقول هو بان الطوطم حدث تاريخي عديم الاهميه، لا يهمنا كيف نشأ وكيف ظهر. إذن هو اعتباطي لا يستحق عناء البحث عن أصله. هو يركز على الغاية من الطوطم والحاجة إليه. إذن يركز لنا على الغاية، ماذا يقدم ذاك الطوطم، الوظيفة ديال ذاك الطوطم، اشنو تيدير ذاك الطوطم. أما كيفاش نشأ وكيفاش بدا ولا كيفاش تخلق، هذا لا يهمنا. إذن الغاية من وجود الظاهرة الدينية حسب الوظيفية هو استمرار المجتمع والتماسك والتوازن الاجتماعي. إذا نرجعوا ديما للفكر الوظيفي. إذن تيقول لك هو إذن الغاية القصوى ولا الغاية من وجود الظاهرة الدينية، إذن هي الدينية حسب الوظيفية هي استمرار المجتمع والتماسك والتوازن ديال المجتمع. إذن هنا الخلاصة تخلص لها بأن الدين خلق ليخلق التوازن والتماسك بين أنساق ديال المجتمع. إذن هذا هو الغاية منه، وهذا هو الأساس ديالو، بدون ما نربطوه بعلاقة ديالو مع الإله ولا علاقة ديالو بالخرافة. إذن خلقوا العقل الجمعي، خلقوا المجتمع باش يؤدي هذه الوظيفة ديال التماسك بين أفراد المجتمع، وتيخلق لنا التوازن الاجتماعي. إذن ما تيسمناش الخلل. هنا كاين رد ديال رادكليف. إذن رادكليف براون رد عليه، إذن انتقده. إذن قال بأن دوركهايم درس بعض القبائل التي هي في الأصل متجانسة، وحاول تعميم نتائجها على المجتمع. إذن هنا هذا هو الانتقاد اللي أعطاه رادكليف. قال لي بأن ذوك القبائل التي درستها، القبائل الأسطورية، أصلا متجانسة، ما احتاجش للدين باش يجانسها. إذن هنا كان بإمكانه يشوف قبائل اللي كانت غير متجانسة وجا الدين وجانسها. إذن هذا هو اللي كان يكون احسن. واذن هنا قال لي هنا كاين رد ديالو، نقد ديالو، بان ذوك القبائل اللي مشى لها هي قبائل متجانسه، ما محتاجاش باش يشكل الدين داك اللحمه وداك الجسد الجامع لها. ركز هنا الرد نقد اخر، ركز محتوى الرموز المقدسه امتداد تحليل التفسير الفرويدي. اذن هنا رادكليف ما اهتمش غير بالوظيفه، اذن اهتم على
ركز على محتوى الرموز المقدسة. إذن استخراج المعاني والدلالات الخفية، معنى لكل رمز. إذن كل رمز ماشي اعتباطي، إذن خاصنا نعرفوا المعنى من وراءه، ولماذا خلق ذاك الرمز، ولماذا اختارت مثلا باغ اكزومبل هذه القبيلة النسر وما اختارتش مثلا الأسد. إذن هنا عند دوركهايم تعتبره اعتباطي، غير اتفاق عليه، اتفقوا عليه، إذن نمشيو عليه. ولكن رادكليف تيقولوا لا، هذا كاين امور اخرى السبب ديال اختيار هذا الرمز دون الرمز الاخر. واعطى هذا السبب في اختيار التوتم هو ارتباطه بالمصلحه الخاصه وليس الاعتباط الدوركهيمي. اذن هنا كاينه مصلحه خاصه عند دوك الناس كاملين، هو اللي يجمعهم باش يختاروا ذاك التوتم وذاك الشكل ديالو ويتحدوا عليه. اذن انا تنقضي الغرض ديالي وانت تقضي الغرض ديالك من خلال ذاك الاتحاد. اذن بحال التعاون، إذن نقدروا نتعاونوا مثلا على تويزه مثلا باش نحرطوا. اذن تنديروا الطقس، تنديروا فيه الاكل، نديروا فيه الشرب، نديروا فيه بزاف ديال الحوايج. اذن عندنا مصلحه، ماشي جينا غير باش نديروا داك الطقس، لا، مصلحه. انت غادي تعاوني باش نحرط الارض ديالي، وانا غادي نعاونك باش تحرط الحرط ديالك. اذن هنا كاين مصلحه. اذن تحقيق ياكد بانه تيحقق السعاده للافراد ديالو. اذن هذه هي سبب. اذن فاش نتلموا ندير واحد الموسم ولا ندير واحد مجموعه ديال الحوايج، واحد الطقوس جماعيه، اذن تنحقق واحد السعاده للافراد ديال المجتمع. اذن حسب براون التوتم يتضمن قيمه ليست ماديه بل روحيه. اذن هنا حسب التوتم ماشي غير مادي، لحقاش الوظيفه تهتم بالمسائل الماديه. اذن ماذا يقدم هذا التوتم في المجتمع؟ لا، هنا تيقول بانه عنده قيمه روحيه اكثر من ما هو ماديه. اذن هذا هو خلاصه ديال ما جاء به دوركهايم، وخلاصه ديال النقد التي وجه من طرف رادكليف. اذن هذا الدرس نقدروا نقسموه كيف اصل الاديان، اصل الديان عند دوركهايم، والنقد الذي وجهه رادكليف لدوركهايم في النقاط التي ذكرناها. وشكرا جميعا.